الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أطهر خلق الله أجمعين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. طبتم وطاب لقاؤكم وتبوأتم من جنة الله منزلا. حفظ القرآن الكريم في المنام دليل على الهدى والتقى، والله أعلم. رؤية حفظ القرآن الكريم في الحلم علامة على الحماية من الله عز وجل في الحياة، والله أعلم. من رأى أنه يحفظ القرآن الكريم في المنام فإنه ينال رفعة ومنزلة كبيرة بين الناس في الحياة، والله أعلم. رؤية حفظ القرآن الكريم في المسجد تدل على نيل الحماية والأمان، والله أعلم. رؤية حفظ القرآن الكريم بسهولة تدل على سهولة نيل المقاصد وتحقيق الغايات في الحياة، والله أعلى وأعلم. من رأى أنه يحفظ القرآن الكريم في المنام ولا يستطيع حفظه فإنه ينال ملكا وسلطان، والله أعلم. دار حفظ القرآن في المنام تدل على كثرة الأعمال الصالحة والخير. رؤية حفظ القرآن الكريم للأطفال تدل على نشر الهداية والصلاح بين الناس، والله أعلم. من رأى أنه يتم حفظ القرآن الكريم كاملا فهذا دليل على حسن العاقبة ونيل الثواب العظيم، والله أعلم. صعوبة قراءة القرآن في المنام تدل على ارتكاب المحرمات والمعاصي، والله أعلم. عدم القدرة قراءة القرآن في المنام علامة على اتباع الدنيا والغرق في ملذتها، والله أعلم. حلم ثقل اللسان عند قراءة القرآن علامة على المشاكل الكثيرة في حياة الرائي، والله أعلى وأعلم. قراءة القرآن بصعوبة على الجن في المنام يدل على نيل الأعداء من الرأي. رؤية قراءة القرآن بصعوبة على الشيطان في المنام علامة على كثرة العداوات والبغضاء في الحياة، والله أعلم. صعوبة قراءة القرآن عند الخوف في المنام تدل على التعرض للأذية والشر، والله أعلم. صعوبة قراءة القرآن من المصحف تدل على نقص في الهيبة والطاعات، والله أعلم. صعوبة قراءة القرآن في الصلاة في الحلم تدل على عدم الالتزام بالعهود والفشل في أداء الأمانات، والله أعلى وأعلم. صعوبة قراءة القرآن على الميت تدل على كثرة ذنوبه، والله أعلم. قراءة القرآن للرجل المتزوج في المنام علامة على النصر على الأعداء ونيل الخير الكثير، والله أعلم. رؤية قراءة القرآن في الحلم للرجل المتزوج علامة على أداء الأمانات والتزاماته بالطاعات، والله أعلى وأعلم. قراءة القرآن بصوت جميل للرجل تدل على حسن تربية أبنائه، والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. قراءة القرآن على الجن تدل على نجاة الإنسان من خطر كبير. رؤية الزوجة تقرأ القرآن في المنام علامة على صلاح أحوالها في حياتها، والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: والذي نفسي بيده ليوشكن أن ينزل فيكم ابن مريم حكما عدلا فيكسر الصليب ويقتل الخنزير ويضع الجزية ويفيض المال حتى لا يقبله أحد، حتى تكون السجدة الواحدة خيرا من الدنيا وما فيها. ثم يقول سيدنا أبو هريرة رضي الله عنه: اقرأوا إن شئتم وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. الآية في سورة النساء 159. الحديث صحيح في أعلى درجات الصحة عند الإمام البخاري رحمه الله.